اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى اموركم يا ربي تكون كلها على خير وبخير. كنتلاقاو فيديو جديد هاد النهار هذا، وهاد النهار اختي قررت انني نشاركو معكم ونبارطاجيه معكم وندوزو هاد النهار مع بعضياتنا. و surtout انكم بزاف منكم كتقولوا توحشتوني، حتى انا توحشتكم بزاف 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 بزاف. وشكرا على الميساجات ديالكم الزوينة ديال اخر فيديو، لهلا يخطيكم عليا. شكرا انكم كتسولوا فيا، كتسقسيو عليا وباغيين انني نكمل في القناه. شكرا لكم بزاف. كاين كيقول لي حسنا هاد القناة هملتيها، c'est vrai هملتها، بقيت كنتسوق ليها، ولكن ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نرجعوا بشوية بشوية ان شاء الله يا سيدي ربي الحبيب، لان انا واحد الانسانة كنوعد وكنخالف الوعد ديالي. فداك الشيء علاش ما بغيت نقول، زعما بغيت نوعدكم انني غادي نرجع ديما، ولكن قولوا لي، قلت لكم البنات هذا، قولوا لي النهارات اللي تبغوا نبقى نحط لكم فيهم الفيديوهات، وقولوا لي الساعة باش تكونوا هكا كلكم كاينين ونحطوها في وقيته اللي يكون كلشي باغي يتفرج. donc هذه من جهه، من جهة واحدة اخرى هاد النهار البنات اول حاجة قررت نديرها نطلع لكم على ديك المنظر الزويون اللي حدايا شوية هكايا تشوفوا، و après ندوزو نجمعوا الدار. هنا كنت كنجمع الدار en même temps كنوجد الفطور. هاد الصباح هذا صبحات معايا غينا في الدار، حيت بات شدها ليا شوية هذا لازم، فما ديت ما صيفتهاش تقرا. هذاك الشيء علاش غادي تشوفوها معايا في هذا الفيديو هذا. donc هي معايا هنا جالسه، وراكم كما شفتوا تلاحظوا ان بيتها مجموع حتى les jeux داكشي مبغاتش تلعب بزاف، فحتى الفراش نسات غير شوية فريشه وجات كملات حدايا الناس. صافي هذا ما كان. المهم هادو باش معايا، زعما علاش غينا معايا هاد الصباح في الدار. هذه من جهه، من جهة واحدة اخرى غادي نبارطاجي معكم البنات واحد الوصفة زوينة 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 ديال العشاء ان شاء الله، ماشي ديال الغدا. الغدا درت غير مرقه ديال الدجاج بال frites، mais في العشاء ان شاء الله نوريكم اشنو درت. donc اول حاجة كنديروها كل صباح ضروري من الجميع ديال الدار. انا واحد الانسانة اللي خصني ضروري نجمع الدار كاملة الصباح، واخا هكا مثلا البليصه اللي كانت مجموعة شي حاجة، المهم ندوز ليها شطابه ولا ندوز ال rouleau، المهم تكون مجموعة وتصبح الدار كلها مجموعه. كيف ما قلت لكم كنوجد الفطور en même temps مقاتله مع الجرا. صراحة الفطور ما صورتوش لكم لان سخنت غير انا وغينا غير رغيفات وكويس ديال القهوة وصافي. هي كندير ليها الحليب بال sirop، يلا رجعت كتشربوا ليا، حيت من نهار قطعت ليها الحليب ديال ال biberon ما بقاتش بغات ليا الحليب. donc حاولت نديرو ليها بال sirop باش يا ربي يا ربي وصدقات. المهم شوية مرة مرة وصافي. هنا فطرنا سالينا. كان عندي حتى شي كيسانه البنات باش قلت لكم راه شي بعض المرات كيكون واحد عيان، donc خليت تما الطبلة فيها الكيسان ديال العصير اللي شربنا بالليل. donc جمعت كلشي معايا في دقه واحدة ودزت. دابا غادي نجمع الدار. صراحة البنات هذاك ال rouleau اللي سولتني عليه واحد السيدة قالت لي بالنسبة لذاك ال rouleau واش pratique ولا ماشي pratique. هو pratique مثلا في les tapis اللي هكا اللي كيكونوا عرفت كيفاش ما كيتكمشوش، يعني كيكونوا مشدودين مزيان بحال اللي كان عندي في الصالون مزيان، ولكن بحال هذه اللي عندي هنايا في séjour مرضاتني صراحة البنات. هذا ال séjour انا راه ما متفقاش عليه 100%، ولكن حيت ما عنديش فين نحط داكشي كامل فقلت نحط كلشي بلاصة وحده حتى نشوف اشنو غادي ندير. هنايا هذيك البلاصة اللي ما بين داك الفراش والطبله ما كيوصلهاش لي داك ال rouleau، كتبقى فيها الماكله. كنحاول نخرج داك الماكلة الوسط ديال ال tapis وكندوز بداك ال rouleau. صراحة هو pratique كيف ما قلت لكم، خاصكم ضروري معاه شي شوية حيت parfois كيتحل. هذا هو المشكل اللي فيه الوحيد، parfois كيتحل كيتزل لك داك الوسخ كامل، خاصك تعاودي ديري تجمعي داك البلاصة و صافي. واخا ما كيكونش كاع عامر بزاف mais كيتحل، ماشي زعما ضروري خصو يعمر غادي يتحل. صافي هنا جمعت داك ال séjour، رديت كل حويجه بليصه حتى كنسجل معكم. عاد بالي داك لاستيك جبداتو غير من بلاصتو، دابا نعاود نصايبو. صافي رديت صبابت البلاكار ديالهم او حطيت ديك السبرديله اللي غتلبسها غينا في العشية ان شاء الله l'école مباشرة. من بعد كيف ما قلت لكم الصالون كان عندي مجموع حيت ما كنجلسوش فيه بزاف صراحه، قليل قليل فاش كنجلسوا فيه كان مجموع. صافي دوزت هو ليه ال rouleau، حيت راكم عارفين الدراري كيدخلوا ويخرجوا فيه، واخا ما كتجلسش ولكن كيلعبوا كي كورا تما كلشي عندي تما، donc ضروري ندوز شوية ديال ال rouleau. صافي هنايا دزت مباشرة للكوزينه نغسل دوك المعينات اللي البايتين الله يخليكم وديال الفطور الصباح. رجعت كنقول لكم بايتين هكا بلا حشمه بلا حيا. ايوا اختي هادشي بعض المرات واحد كيكون عيان ما عندنا ما نديرو، surtout ملي كيكون ال moral عيان ما كتبقاش صافي كدوز غير كدوز دوز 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 تيدير الله تاويل الخير وصافي. صافي هذا ما كان. صافي جمعت داك كيف ما قلت لكم، غنغسل المينات هما الاولين. بنات اللي سولوني واش باقي ال projet، oui bien sûr باقي، حيت راه ماشي كتبيع كلشي دقه وحده، كتبقاو عندك هكا des articles، كيبقاو عندك حويجات، كيبقاو عندك شي حاجة كتعاود تبيعهم، كتعاود تجيب حاجة اخرى. والبنات اللي قالوا شاركي معنا الجديد منين تجيبيه، ان شاء الله يا ربي غير نجيب شي حاجة جديدة غادي نبارطاجيها معكم. surtout البنات اللي كيوصلوني البيجامات ديال 3 pièces avec grand plaisir، مرحبا على راس والعين، اللي هنا ولا حتى اللي في انستغرام. ان شاء الله يا ربي غادي هذا نبارطاجي معكم ان شاء الله يا ربي الحبيب كلشي. صافي هنا غسلت المينات جمعتهم، خليتهم يستقطروا bien sûr، حيت ما يمكنش ليا دابا نستفهم، قلت خليهم حتى يستقطروا مباشرة. نيت كنت déjà منين فقت اول حاجة سبقتها هي نصبت المريقه، حيت 12 ونص رجعنا كنتغداو، يعني تبدل ليا شوية ال système. فصافي هنايا جمعت الكوزينة غسلتها باش بقى ليا غير الفريت، غادي نقليه من بعد ما نوريكم دابا المقي هذه الكوكوط طابت ليا كلشي. تما كانت واحد الكيكه، انتم شوفوا البنات الكوكوط طيبة صراحة مريقه مع الكلام، زينتها بمريقه فنه. دابا البنات غادي ندوز نصايب العشاء. المهم هنا واحد الوصفة اللي كتعجبني بزاف بزاف بزاف، واغلبيه الناس غتكون كتعجبهم، surtout اللي كيعجبهم الاكل الاسيوي. ودابا مع البرد كنديرها حيت كتحمقني بزاف بزاف. alors ما نطولش عليكم بزاف، اليوم غادي نديرو البنات نودلز، اولا انا غادي نديرها بسباغيتي، نتوما غادي تشوفوا. وكاين نودلز اللي كيتباعوا هكاك، المهم انا نديرها بطريقتي انا اللي كتعجبني وكتعجب حتى وليداتي. المهم درت من بعد غنوريكم نودلز هذه كتسلقات، درتها هي الاولى باش ما تشدليش الوقت. جبت هنا البنات البورو قطعته، وهنايا عندي خيزو وفلفله الوان، فلفله حمراء و حمراء وصفراء، تقدروا ديروا حتى الخضراء الا كانت، انا ما كانتش ما عنديش متوفرة. عندي هنا شوية ديال ال champignons frais، بغيت تقدروا ديروا المعلب. عندي هنا شوية ديال الحوت، عندي كروفيت، عندي كالامار، عندي هنايا شوية ديال هو صراحة ديال بحال الطون ما عرفتش سميتو. وهنايا صدر ديال الدجاج زدت واحد شي شوية، لانه حنا deux personnes اللي كناكلو هذه في الدار، donc دايرة غير شوية ديال كل حاجة منها شوية. هنا بالنسبة للعطريه عندي البنات سكينجبير، البزار، شوية الكمون، قزبر حبوب، داما ديال هذا ديال الحوت، الثومه بطبيعة الحال، والثومه بودر، وشوية ديال المليحه. وعندي هنا البنات ال soya sauce، و bien sûr الزيت البلدية. donc دابا نبداو على بركة الله. الحاجة البنات درت هنايا هي درت les pâtes تسلقوا، درت ليهم شوية نص ديال هذا الضامه ديال الحوت، ودرت شوية ديال المليحه ودرتهم يتسلقوا، ما كنديرش الزيت وحتى الملحة حتى طابت عاد درت فيهم شوية ديال المليحه. هنا البنات في مقلة غادي نخليها حتى تسخن مزيان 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 مزيان، عاد غادي نبدا نوجد فيها، حيت الا سخنات غادي تعطينا نودلز فحال ديال les cafés اللي كنمشيو لهم ولا les restos اللي كنمشيو لهم، رائعة جدا. هنا البنات من بعد ما سخنات ليا المقيله، المهم انا البنات كتعجبني الزبدة بزاف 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 نطيب بها، فدرت اول حاجة درت الزبيده، غادي نضيف فوق منها دابا شوية ديال الزيت، عاد غادي نبدا المقادير ديالي الاخرين. donc هانتوما معايا البورو، لان البورو كيطيب دغيا، غادي نضيف معاه الفلفله وخيزو حتى هما نضيفهم يتشحروا. وهنا البنات في مقلة واحدة اخرى غادي نضيف الكالامار مع شوية ديال الزيت، غادي نشحركو. عارفين الكالامار ما كيبغيش يطيب بزاف، نضيف شوية ديال الزيت وغنضيف معاها الكالامار، ولا غادي نضيف شوية ديال الكالامار اللي عندي، وغادي نضيف معاه ديال الكالامار، غادي نضيف معاه شوية ديال ال soya sauce. وهنا البنات في نفس المقله درت فيها شوية ديال الزبدة وشوية ديال الزيت تدابو، درت داك الدجاج اللي عندي صدر الدجاج، درت معاه الثومه والعطريه اللي بارطاجيت معكم حتى هو. دابا غادي نزيدو ونحطو هكا فوق البوطه يتشحر يتشحر لينا ونعاودو نطلقو. من بعد البنات ما الدجاج طاب غادي نضيف ليه دابا الكروفيت وهذا ال thon. voilà كيف ما كتشوفوا غادي ندير دابا الكروفيت اللي عندي وغادي نضيف الخيمة حتى هي. وهنا البنات المهم انتم كيف ما كتشوفوا هبطات ليا الخبيرات، درت معاها وراق سيدنا موسى، وغادي ندير دابا العطريه اللي بارطاجيت déjà معكم و soya sauce. soya sauce انا واخده ثقيلة. وعاد غادي نزيد دابا الفطر اولا شامبينيون، وغتبقى ليا الثومه. المهم البنات من بعد ما هادي الخضيره هبطات غادي نضيف كاع داك الحوت وداك الدجاج اللي درت، غادي نضيفهم معاه وغنخلطهم مزيان. من بعد البنات ما تشحر ليا كامل، سديت على البوطه وغادي نزيد الكمية ديال les pâtes اللي غادي ندير، وغادي نضيفها فوق من هاد الخليط هذا وغادي نمزجها كاملة. وبالنسبة للطبق البنات فهو كيجي رائع البنات، جربوه لا الصغار ولا الكبار، كيجي بنين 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 بزاف. وكان هذا هو الطبق النهائي. نتمنى تعجبكم هاد الطريقة اللي صايبت بها النودلز اولا السباغيتي، وكتجي فحال الاسيوي. ونتمنى يكون هذا الفيديو هذا خفيف ظريف عليكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.